السلام عليكم la famille ديالي، ومرحبا بكم في قصة جديدة. ما تنساوش like وال partage، وما تنساش دير السماعات في ودنيك وشد شي coin يكون مكالمي. ودابا ندوزو للقصة على مولانا. انا سميتي حمد، كعيطوا عليا في الدريبة حميدة، وانا ظريف بزيد، ما عمرني اذيت شي واحد، ما عمرني تعديت على شي واحد، وما عمرني جبت الصداع مع شي واحد. كاع الناس في الدريبة ديالنا كيحتارموني، ولكن واحد النهار هو يتبدل كل شيء. كاع داك الشهرة اللي كانت عندي ما بقاتش، عادت شهرة اخرى، عدت انسان اخر بسبب واحد القصة طرات ليا. واحد النهار مشينا لواحد البحر، واحد البحر معزول كيقولوا ليه سيدي بودالة ولا شاطئ بودالة، المهم كل واحد شنو كيقول ليه. وهذا البحر في شي شكل داير بحال الحفرة ومقسوم على جوج بلايص، بلاصة كيريحوا فيها الناس الزوينين والعائلات، وبلاصة كيريحوا فيها دوك المشعككين صحاب القيطارات. وهذا البحر فيه واحد العين كتخرج الماء، من تما من كنشربو ومن تما من كنتشللو من الملحة ديال البحر. غير هو هذيك العين كيقول لك ما خاصكش تمشي ليها في الليل، حيت كتكون شي جنية تما هي اللي كتغسل بالليل. المهم هذه هي الهضرة اللي كنا كنسمعو، واش بصح الله اعلم، حتى واحد ما عارف، حيت حتى واحد ما كيغسل تما بالليل، كل واحد خايف غير على راسو. واحد النهار كانت الحرارة على الجهد وكان البحر مقلب، انا ما كنعرفش نعوم مزيان، خفت ندخل البحر بالليل وطرا لي شي حاجة خايبة، وكان خاصني ضروري نبرد عظيماتي في هذيك الحرارة. شافوني الدراري غادي كنتمشى، سولني واحد صحيبي قال لي وا حميده انت فين غادي يا صاحبي؟ قلت لي غادي غير العين نبرد عظيماتي. قال لي واش انت حمق ولا مالك؟ وديك الجنيه اللي كتغسل تما. وبديت كنضحك، قلت لي وا صاحبي واش انت كطيق هذاك الشيء؟ واش الجنيه ما عندها ما يدار، مخليه البحر كامل وتمشي للعين وتبدا تغسل. وجا كيجري عندي الدري صحيبي، هاد الدريري عشيري بحال خويا، جا عندي كيجري شد ليا في ايدي، قال لي حميده ما تمشيش. قلت لي لا غير خليني نمشي. قال لي والو الا بغيتي تمشي خاصك تمشي على الجثة ديالي. المهم بدا كيمثل عليا كيدير لي داكشي تاع الافلام، وانا نقول لي صافي ما تخافش انا نمشي ندور غير دوره وغادي نجي. قال لي فين غادي؟ قال لي شنو غادي دير؟ قلت لي نشوف هذاك الجنيه واش كاينه. هو يقول لي بسم الله الرحمن الرحيم، هو رجع 190 لقيطون. صافي انا تحركت تميت غادي. كيف وصلت عند ديك العين اللي كتخرج الماء وانا نوقف، بقيت كنقلب على ديك الجنيه، حيت انا طيقت الدريري صحيبي، ولكن ما بانت لي لا جنيه لا والو. تلفت اليمين تلفت اليسار ما بان لي حتى واحد، وانا سلت حوايجي كاملين بقيت سفاحي، عدت بحال الدري الصغير مني الله كيتزاد ما لابس توزة. وانا مشي حدا ديك العين، هزيت واحد البيد وكنشدو معايا، عمرتو مزيان، عمرتو 5 لتر، هزيتو للسما وبديت كنخوي على راسي الماء. كان احساس زوين بزاف، حسيت بالراحة وحسيت بالبرودة، عظامي بداو كيبردو شوية. وانا نبدا نسمع في التقرقيب حدايا، شي واحد دخل وسط العين وبدا كيحرك في الماء. تلفت بديت كندور في عينيا، عاد كتبان لي واحد البنت لابسه واحد العيبه بحال الكسيوه وفازقه لاصقه عليها. انا حشمت دورت راسي، صحاب لي شي واحدة من هاد الناس اللي كاينين هنايا. واحد شوية ويتهضر معايا، قلت لي شنو جيتي كدير هنايا؟ قلت لها نعم. قالت لي سولتك شنو كدير هنا؟ قلت لها جيت كنبرد في عظامي. قالت لي علاش جيتي في هاد الوقت؟ قلت لها حيت حسيت بالزمت. قالت لي واش ما سامعش بالله هاد البلاصة؟ ديالي انا في الليل. قلت لها لا. شوية بلا ما نشعر وانا تلفت ليها، حيت الحاجة اللي فكرت فيها هي تخيدي هي الجنيه. تلفت ليها، بقيت كنشوف ليها في عينيها. قلت لها علاش كتشوف فيا بحال هكاك، واش عجبتك ولا شنو؟ قلت لها لا غير تخلعت. قلت لي واخا شتيني دايرة بحال هكا تخلعتي مني؟ قلت لها آه. قلت لي علاش تخلعتي مني؟ قلت لها حيت انت هي الجنيه ياك؟ قلت لي آه. بقيت ساكت وهي تقول لي مني انت كتخلع علاش جيتي هنايا؟ قلت لها راه ما كنتش مطيق الهضرة، كان كيصحاب لي غير تفليه. قلت لي ها انت دابا طيقتي، يلا سير بحالاتك. انا ما عرفتش علاش بقيت واقف حاضيه بالرجوله، يقدر عجباتني ولا شي حاجة، كانت لابسه بحال هكاك. انا قلبي بدا كيضرب على الجاد، انا متاكد ماشي بالخلعه، انا عجبتني هذاك البنت. وهي تقول لي سير حيد من هنا. بلا ما نشعر تميت غادي جيتها، هزيت ايدي يلا بغيت نمسها، وهي تغوت عليا وجات جيهتي. ما عرفتش كيفاش غادي نوصف لكم هاد الشيء. المهم اللحظة اللي دخلت فيا غبرات، بديت كنتلفت مبقاتش بانت ليا. واحد شوية بديت كنحس بصدري بغا يتفرقع. بلا ما نشعر وانا نغيب نعست واحد المدة. شوية كنسمع الدراري صحايبي كيفيق فيا، كيقول لي وا حميده حميده مالك اصاحبي، شنو طرا عليك؟ نضت فقت، بديت كندور في عينيا، كيبان ليا مازال الليل ومازال غير بوحدي، كاين غير انا وياه. هو بدا كيهضر معايا كيقول لي وا حميده تجاوبني يا صاحبي، انت مالك شنو طرا عليك؟ يلا بغيت نهضر معاه، يلا بغيت نقول ليه راه شفت الجنيه، وانا نسمع الصوت ديالها في ودنيا. سمعته في الاول جهة اليمين، تلفت ما بانتش ليا. سمعت النوبة الثاني في جهة اليسار، تلفت وما بانتش ليا. والدري صاحبي شافني كنتلفت من اليمين اليسار، من اليمين اليسار، كنتلفت بحال الحمق. وبدا كيقول لي بسم الله عليك اصحيبي، وبدا كيقول لي وا حميده وهذاك الصقع شنو طرا عليك مسخوط. هو وقفني قال لي يلا نرجعو يلا. كيف تحركنا بديت كنسمع الصوت ديالها في ودنيا، وكنهضر مع صحيبي كنقول ليه واش كتسمع شي حاجة، كيقول لي لا ما كنسمع والو. المهم بقيت كنسمع الهضرة، كنسمع ضرني راسي، كنحس براسي بغا يتفرقع عليا. مشيت دخلت القيطون بغيت نعس. اللحظة اللي غمضت عينيا وانا نبدا كنسمع فيها كتهضر معايا. قالت لي شنو كتبغي دير ليا؟ كتبغي تقتلني، بغيتي تهجم عليا؟ بلا ما نشعر بديت كنهضر مع راسي بحال قلتي كنهضر في خاطري. قلت ليها لا انا براسي وما عرفش علاش كنت باغي نقرب ليك، يقدر حيت شتك زوينة. قالت لي واش بصح؟ قلت لها اه. وهي تقول لي راه صحابي بغيتي تهجم عليا وانا ندخل وسط منك سكنتك. ديك الساعة حليت عينيا وفقت وانا بدا كنهضر غير بوحدي. قلت لها سكنتيني؟ علاش سكنتيني؟ شنو درت ليك؟ بديت كنغوت. هو فيق الدريري صحايبي كيقول لي وا حميده انت مالك صاحبي، من مشيتي لداك العين ما بقيتيش هو هذاك، ياك ما سكنتك الجنيه. اللحظة اللي قالها ليا انا تخلعت ديرونجيت، بديت كنغوت عليه وبدا كيقول لي كنضحك معاك حميده كنضحك معاك، راه داكشي كاع ما كاين. المهم خرجت من القيطون وانا نريح في الرملة، وبقيت كنشوف في السماء كنشوف في النجوم. شوية بدات كتهضر معايا قالت لي شنو غادي نديرو دابا؟ قلت لها ما فهمتش. قالت لي اسمعني مزيان، انا ما كنحملش الدراري، ما كنحملش فيهم الشعرة. اللحظة اللي بغيتي تهجم عليا نتايا انا دخلت فيك باش نعذبك، ولكن انت ما كنتيش باغي تهجم عليا. قلت لي اه يلا خرجي مني. قالت لي علاش غادي نخرج منك؟ صافي دخلت واللي عطى الله عطاه. قلت لها لا خرجي مني. ما كيعجبنيش بحال هكا. قالت لي لا ما غاديش نخرج. بقيت كنفكر وقالت لي غدا غادي نمشي عند الفقيه غادي يجري عليك. داك الساعة وهي تعصب، ما بقيتش كنتحكم في ايديا وفي رجليا، وقفت غير بوحدي. عاد كندير شي حوايج اللي انا ما كنفكرش فيهم. وقفت تميت غادي، دخلت القيطون، مشيت عند الدري صاحبي شدو ناعس وتلاحت فيه قجدتو. حل عيني وبدا كيغوت كيقول لي حميده واش باغي تقتلني ولا شنو؟ انا ما عرفتش شنو كندير، ماشي انا اللي كندير بحال هكاك، انا صحاب ليا غير طرات لي شي حاجة. شوية بدات هذيك الجنيه كتضحك، قالت لي دابا نقتلو ولا شنو؟ بغيتي تديني عند الفقيه؟ قبل ما تديني عند الفقيه غادي نقتل صاحبك هو الاول. انا تخلعت، بديت كنطلب فيها كنقول لها صافي صافي الله يحفظك، ما نمشي لا عند الفقيه لا والو، بديت تبقاي فيا غير بقاي، غير ما تعاديش شي واحد. واحد شوية وانا نبدا نتحكم في راسي وانا نوض على الدري صاحبي، هو يتخلع مني مشى نريح في واحد الركينه. بدا كيقول لي حميده مالك اصاحبي، علاش كنتي بغيتي تقتلني؟ شنو درت ليك؟ واش ما كتحملنيش لهاد الدرجة؟ انا ما عرفت ما نقول لي، بقيت غير ساكت. صافي مشيت خرجت ريحت غير بوحدي، وهي تبدا تهضر معايا. قالت لي شوف غادي نبقى وسط منك حياتك كاملة حتى النهار اللي تموت. قلت لي علاش كديري ليا بحال هكا؟ قالت لي حيت انت اول واحد يشوفني كنغسل. المهم انا بقيت غير ساكت. واحد شوية وهي تقول لي شنو سميتك؟ قلت لها سميتي حميده. وقلت لها وانت شنو سميتك؟ قالت لي سميتي حنان. صافي من وراها بقات وسط مني. وعاد المشكل الكبير هو مني كنتقرب من شي بنت بلا ما نشعر كنخنقها حتى كنبغي نقتلها. ما عرفتش علاش كدير لي بحال هكاك مع البنات، ماشي غير مرة ولا جوج، حتى من الدريات اللي كيقراو معايا غير كتهضر معايا شي وحده كنجاوبها عاد كنتلاح فيها لا بنهار لا بالليل. صافي لدرجة ما بقيتش كنقرب للدريات نهائيا بسبب الجنيه حنان، وعادت حياتي بحال العذاب. كاني ما غادي نقدر نتزوج، ما غادي نقدر ندير والو. حتى من اختي الصغيرة كنت كنلعب معاها ما بقيتش قادر نلعب معاها. وكانت هذه النهاية ديال القصة ديالي. la famille ديالي، كانت هذه النهاية ديال القصة. الا عجبتكم القصة ما تنسوش like وال partage. بالنسبة للناس الجداد اشتركوا وفعلوا معكم الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، ونتشوفوا في قصة جديدة ان شاء الله.